الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنشارك معكم حقيبة السفر وال vlog ديال اليوم هو سفيره جاتني على غفلة، غنمشيو لوجهه حتى نشاركها معكم. voilà، كانت هذه هي ma trousse. صافي، هادشي اللي كاين. voilà، كان هاد الشيء هما اللي ديت، ما شاركتش معكم. خديت حويجاتي، الفوطات، المهم داكشي كامل، الشارجورات الى اخره. وهنايا صافي ساليت، جمعت la valise ديالي، ما ديتش فيها بزاف حيت ما غاديش نجلس بزاف، جات يعني عندنا غير واحد اليومين وصافي. وهذه انا وغادي نشد الطريق، خليكم معايا. والوجهه البنات هي اما طنجه او المضيق. البنات، ديال الدخلة ديال الدار، شوفوا الدار هي هادي. غنوريكم هاد ال vue ولا هاد la terrasse اللي حمقاتني الصراحه، فنه فنه فنه. باقي عاد غيدير لنا واحد ال nappe فوق هذيك la table راه كاينه تماك. وشوفوا البنات ال vue كي داير، مازال كاين السطح، كاين هنا la machine، المهم هادشي ديال التنظيف. voilà، غنوريكم انايا الشميشه. voilà، شوفوا ال vue البنات، كاين السطح، ما غاديش نقدر نطلع حيتاش شوفوا هاد les plantes البنات شحال زوينين هنايا على الصباح. وهاد ال vue كاين حدانا الجامع. باش نصور الناس. voilà البنات، وغادي ندخلو للدار. هذه الدخلة ديال الدار. كاين هنا بيت النعاس، كاين هنا بيت اخر، وكاين هاد les fauteuils هنايا، وكاين الكوزينة. هادي راه غير garçonnière. voilà، بلاتي نسد الباب. voilà، كاين هاد البلاصة هنايا، نرجع لكم شوية. voilà voilà، هنا كاين هاد البيت، انا نوريها لكم. كاين بيت صغير هنايا. voilà، كاين هنا الغطا، الغطا. الصراحة هذا غير بيت صغير في هاد السرجم هذا كيطلع على الجيران وداكشي. وهنايا الثلاجة، وهنايا كاين بلاكارات، هنايا راه فيهم الماعن، ما علينا. وهنايا كاين الحمام، اعزكم الله. بلاتي نشعل الدوش. صافي، هادشي اللي كاين. البيت انا غنوريه لكم. صراحة الدار صغيرة mais زوينه، عجباتنا. حنا جالسين فيها كنتفرجوا، قداني انا وصاحبتي، ما نحتاجوش شي حاجة كبيرة. وهذا هو بيت النعاس البنات، وهذا voilà. وهنايا لبست هاد الكسيوه هادي وخرجنا مشينا لهاد الكافي هادي ناخذ شي حاجه. الصراحة بلايصه زوينة بزاف. انا حاولت نشارك لكم غير شوية من هاد الكافي حيت كانت عامرة وكانوا الناس. هنايا جينا نشوفوا شنو غناخذوا. خدينا داك كيندر. انا حسب اللي كنصور ساعة ما تصوروش ليا هذاك الشيء الاخر، شي détail ما تشافوش. ومن بعد غادي نخرجوا نتساراو شوية وهانتوما معايا. صاحبتي خدات تيراميسو ديال الاوريو، انا خديت البايسا بالصراحه. هذا هو العشاء ديالنا اليوم. البنات جينا ناخدو تيراميسو تاع البحر، منظر واعر. و voilà البنات، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى انه يكون عجبكم. حنا مازالين غنجلسوا هنا شي شوية ومن بعد غنطلعوا فحالنا للدار. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تبارطاجيو وتشجعوني ب les likes ديالكم وتشتركوا في القناه، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.